الأمر الثالث تذكر وقوفك بين الله عز وجل. يقول الله عز وجل: وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. هتيجي يوم القيامة تقف لوحدك، فستأتي وستسأل: عبدي لما عصيتني؟ عبدي تعلم أنني حرمت الدخان وتشربه كل يوم، وفي اليوم مرة واثنين وثلاثة وأربعة. يا أمة الله تعلمي أن الغيبة حرام، وكنت تجلسي وتغتابي في عرض أختك وأمك وهذه وهذه وهذه. يا من تهين زوجتك تعلم أن الله أوصاك بها حقا، فلماذا أهمتها؟ يا من صرفت أموال الناس في هيئة حكومية أو في مصلحة أو في شركة أو في كذا، ماذا ستقول؟ يا صاحب الورشة، يا من نصبت على صاحب السيارة أو صاحب التوك توك أو كذا أو كذا وأخذت شيء، يعني ماذا ستقول لرب العالمين؟ ماذا ستقول إذا سألك الله لماذا عصيتني؟ ويوم القيامة مفيش فهلوة، مش هتقول كلام ولا هتجيب محامي ولا هتقول ما كانش قصدي. يوم تشهد عليهم ألسنتهم، أول واحد يشهد عليك هو لسانك اللي بيبرر لك في الدنيا، اللي كل ما بتعصي الله عز وجل في الدنيا لسانك بيوجد لك مبرر. أصل أنت كان قصدك كذا، أصل أنت ما خدتش بالك، أصل أنت كذا. لسانك اللي أنت بتستخدمه في كل ذنوبك ده أول واحد هيشهد عليك يوم القيامة. فماذا ستقول لرب العالمين؟ بل الأكثر من ذلك حينما تعلم أنك مجموع اليوم يكون فيه الناس جميعا، فستعرض صحيفتك أمام كل الخلق منذ خلق الله آدم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فانظر إلى الفضيحة حينما يعلم كل الناس أن فلان ابن فلان صرف كذا أو كذب بكذا أو فعل كذا أو كذا أو كذا أو كذا. أي فضيحة هذه؟ ماذا ستقول لرب العالمين حينما يقول: عبدي ألم تعلم أنني لا أعفو عن المجاهر؟ وعلى الرغم من ذلك تجاهر الله عز وجل بالذنب. نعم، تجلس في وسط الشارع وتشرب الشيشة أمام الناس كلها، وكأنك بتقول لرب العالمين: أيوة يا رب أنا عارف إن هي حرام وأنا بشربها. ثم تقول بعد ذلك: لماذا لا يغفر الله لي؟ كيف يغفر لك؟ أنت تجاهر الله بذنبه في كون. يعني تخيل لو بينك وبين جارك خصومة، ولله المثل الأعلى، وجارك ده إنسان قوي وله من السلطان ما له، وكل يوم تروح تقف قدام بيته وتقعد تشتمه، هينزل يموتك. أنت فاكر إيه؟ لما الناس هتيجي تتكلم جارك هيقول إيه؟ يقول: طب أنا يعني سكت على اللي هو عمله وما اتكلمتش، ده هو بيجي قدام البيت بيشتمني، منتظر أعمل إيه؟ فأنت تأتي بين الناس كلهم وتقول له: اشهد يا فلان ويا فلان يا فلان أنني أعصي الله. فحينما يسألك رب العالمين ماذا ستقول؟ فلان تلاقيه مولع السيجارة وماشي في الشارع قدام الناس كلها، مش هاخد ان هي حد يشوفه بيشرب سجاير. ألم تعلم أن الله حرمها؟ هتجاهر الله بالذنب. فإذا حينما تقف بين يدي الله عز وجل ويسألك: لماذا كنت تجاهر بمعصيتي؟ لماذا ستقول؟ لماذا سترد؟ والله عز وجل يقول: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. يقول الله عز وجل: ألم أخبرك في القرآن أنك إن اجتنبت الكبائر أنني سأعفو لك عن الصغائر والدلل؟ وما هي الكبائر؟ الكبائر الموبقات السبعة المعروفة والإصرار على الصغيرة مع المجاهرة، هذه هي الكبائر. فإذا قلت أن السيجارة شيء صغير فأنت تصر عليه. أنت لم تشرب سيجارة، أنت تشرب سيجارة واثنين وثلاثة وأربعة وعشرة ويوم واثنين وشهر واثنين وثلاثة، فإصرارك على هذه الصغيرة يوصل على درجة الكبيرة. يعني زي أبسط مثال زي في الكلية، لما واحد بيسقط سنة بيخلوه يعيد السنة، بيسقط الثانية يعيد الثانية، بيسقط الثالثة ويطلعوه بره الكلية. خلاص أنت بتسقط لحد ما بيطلعوه بره الكلية. فهو نفس الفكرة، أنت بتعمل صغيرة ثم صغيرة ثم صغيرة ثم تصر عليها. كذلك من يشاهد الافلام الاباحيه في بيته، يجيبها على التليفون وعلى التلفزيون ويشاهد يوم واثنين وثلاثه وعشره، وهي من الكبائر، واصبح بعضهم يتفاخر بها، بيقعد وسط اصحابه: ده انا نزلت امبارح الفيلم الفلاني تعالى نتفرج عليه، ده انا عملت كذا تعالى نتفرج، ده انا عملت كذا عملت كذا. فهؤلاء يجاهرون الله عز وجل بين خلق
تريد أن يختم لك بها. بعض الناس يشتغلون في الربا، وهؤلاء للأسف انتشروا الآن انتشار كبير. تروح تستلف منه فلوس يقول لك والله خد 10 وارجعوا 15 وانت وصولات مش عارف ايه، ثم بعد ذلك إذا مات يموت موتة السوء ويسأل الناس لماذا فلان مات هكذا. وأنا لا أرى فيه شيئا عجيبا. أنا منذ 3 سنوات رأيت أحد كبار مشاهير السبيلون في هذه المهنة السيئة توفي، والله رأيته بعيني يحملون على النعش، كسر النعش ووقع منه، وأنا والله كنت أقف لا أستغرب شيء. هذا إنسان عاش حياته كلها في الربا وفي الحرام، فلا عجب أن يموت هكذا. بل أنني والله رأيت الناس يمشون خلفه يشمون رائحة في منتهى السوء، حتى أن أولاده فقط من حملوا النعش. الناس ما بقتش عايزة تشيل وتبعد، يقول لك أنا مش قادر أستحمل الريحة. هو في إيه يا جماعة؟ أصل مش قادر أشتغل في الربا. هذا طبيعي. هذا مات وهو في صلاة الفجر، وهذا مات وهو يرابي، والمرابي يعلم قول الله عز وجل: فأذنوا بحرب من الله ورسوله. هذا المرابي اعلم أن الله ورسوله توعدوك بالحرب في كل حياتك، بالحرب في أبنائك، في بيتك، في أهلك، في وفاتك، في قبرك. لذلك ما تجد واحدا منهم يعيش سعيدا. بتلاقي غني، معاه فلوس، معاه بيوت، معاه كذا، ولكن تجد أن بيته كله حزن. لو أنك تعرفه عن قرب تجد عنده مشاكل، بنته متضايقة، أخوه متخانق مع أخوه التاني، سارقين بعض، ده ضارب بعض بالنار، ده عامل، ده مسوي، وهذا طبيعي. الله عز وجل يحاربه. يعني شوف اللي واحد مثلا مسؤول كبير بيزمون بيحطه في دماغه وبيعمل فيه ايه، فما بالك رب العالمين هو الذي توعده بهذه الحرب، وعلى الرغم من ذلك ما زال يخرج اموال بالربا مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، ثم اذا مات يقول الناس لماذا مات هذه الميته؟ هذا شيء طبيعي، والغير ذلك هو الغير طبيعي. الامر الرابع من الامور التي تجلب لك حسن الخاتمه